كيفكن؟ صارتكم بألف خير وانت عم بتشاهدوا فيديو اليوم. شكرا لمجهودكم الكبير اللي ساوى أكبر عدد من اللايكات اللي هو 11، بس المشتركين فهو 9. إن شاء الله تحمسوا عشان ملان أشياء وهدايا، عشان إحنا كمان نتشجع لأن نسوي لكم فيديوهات تانية. واليوم الفيديو عن السلايم. طبعا كيف ما قلنا لكم بدناش الفيديو كنا بنيات اكشن عشان هيك سوينا لكم. احنا بدنا كمية السلايم هيك رح نحط نص هنا ونص هنا عشان يطلع المقدار لهاي العلبة. طبعا نحتاج صحنين إلي وإلها، معلقتين، وبنحتاج لدبك غيرة خشب يعني دبك خشب احنا بنقوله، وبرسيل احنا حطيناه بعلبة عشان هديك كتير كبير وفيش مجال إلها للطاولة. فيلا نبلش الفيديو. فهين حطينا كمية الغيرة ماشي نلعب فهيك هلا بنحط هذا على جنب. طبعا احنا ما في عنا ملون طعام، فهلا بنضيف البرسيل. طبعا رح نحط شوي لتنه يتجمد الدبل، يعني نحط كحل معلقتها. فيلا سويا. فهنا نجيبنا هو دير بالك بتضيفوا الغيرة البرسيل. صراحة احنا الكمية صغيرة فمش رح نتعب قد ما بتعبوا هذلاك. بس ان شاء الله بنشتري اضخم من هذا من البرسيل السلايم العملاق او الاكبر. فانا ما كفى عندي، بدي احط كمان. وانا برضه بسم الله هيك ورح يحرك. بس طبعا ما بدنا نكتر، انا هيك صار يتجامد بس مو كتير، وانا صار يتجامد كمية قليلة هيك يعني. طبعا اذا ما كفت العلبة اللي فرجتكم اياها رح نزيد نسوي كمان. احنا جربنا تجربات كيف ما قلنا لكم عشان هيك بنعرف الكميات. بدي احط كمان مجبورة. وبعدها رح نعمل بايدينا، مو هلا يعني هلا قدام شوي بس نحس انه الجمد على الاخر رح نسوي بايدينا. بس هلا ما استوى يعني لسه. فانتوا ما تستسلموا تقولوا ما زبط خلاص رموه. انا بلش يصير سلايم وانا عندي برضه. فانتوا معانا هنا صديق اللي هو ابن عمتي اخوي. رح زيد صمغ لانه ما بتطلع اصوات. اقول كلها لا ما في داعي، لانه هلا انت شايفتيني ما بيطلع صوت، اما بس تمسكيه بايديك وتحركيه منيح بتصير يطلع صوت قوي. فهل انا يمكن عندي زبط؟ لا لساته حركي هو تجامل. لا ما بدنا، خلص نسكر اللي هاي. فسألت اللون الاخضر طلع برسل اللون الاخضر. فانا عندي صار بسرعه، وانا كمان لا اتشري ما تصيبي هلا كيسي صار هيك صار يطلع. ما تستسلموا، هذه مرحلة كتير منيحة تخطوها. انا تبعي صار يتجامد يعني صار سلايم اغلبيته يعني. لا انتي لازم شوية برسيل. هات عمر هات برسيل. اسمه عمر الابن هاي، بس ما بده هو يبين ما بده يبين فهنا احنا حطينا. بدي ابلش بيدي لانه انا تبعي كتير جامد. فخلص احط ملان كتير يعني. صار يدبك بكل مكان. فهذا اللي منقولكم عنه اللي اسمه عمر بحب كتير التجارب، بس احنا ما خلينا نطلع لانه ما في امكانية. ليلى شو هالكبوت صار كتير. انا بس بايدي
انا كمان شوي بالهاي كتير زبط. وانا كمان لازم يعني صار سلايم، بس لساتنا نحرك بيدنا. ما تمسكيه لساته ما سوا. انا بلزق كتير عندي. وانا برضه. بس ما تستسلموا. ذلكم لتنه تصير ضلكوا خلطوا بالمعلقة او بايدكم، انتوا حرين. انا رح اسوي بالمعلقة. محارم. شايفة قلت لك بالمعلقة اول اشي. لا انا طلع يعني بقى يزبط. هو زبط. ما بدي استسلم. بس ما فيك تستسلمي. ما بدي استسلم. ايه ما بدي استسلم. طبعا بنضلنا نتابع، بس انت مبين انه مو رح يزبط. رح يزبط، لا تخافي. بلا بس انا تبعي ببين طازج اكتر. تحيس بعرف الهين. عمل خلص عمل very good. انا رح اسويه كمان بالمعلقة. ما تواخذون اذا طلع شي على الكاميرا اكتر من مرة، لانه البطارية كتير ضعيفة، خايفة ما يزبطش. البطارية انت ما شفتوا احنا واقفين، بس ما تخافوا. ماي جاد. فيلا لحظة وبنرجع. فبناتها انزبط، بس سامحونا على اللي بتيجي لانه ما فيها بطارية. اسا انت اتشير شوي. ماي جاد زبط على الاخر، يعني انت ما بتكتبوا انه زبط. هات العلبة اللي حضرناها. العلبة اللي حضرناها وينها؟ فطبعا هي كتير حلو، بس احنا عم نحرك فيها. زبطناها بس ان شاء الله يكفي بالعلبة، لانه الكمية يمكن كتير صغيرة. بس لا انا حاسة انه رح يكفي. اما العلبة صغيرة وصممناها والسلايم اكبر. زيح شوي. ما قال. فيلا حطي صور. بس لا لساته بلزق، يعني بعده بلزق. فلسه لا متحركوا اكتر. ما تستسلمي. كيف قلت لكم اول مرة انا كنت بدي استسلم، بس شجعتني وقالت لي ما تستسلمي كمان مرة. طلع اصغر منها للاسف الشديد. بس لسه من ساعة. لا ضل شوي صغيرة وبتملى. نسمعك الصوت. لحظة شوي بدنا هاي نزينة. هاي اسمعوا. سامعين؟ كربيها كربة. بس هو كتير الصوت عالي. سامعين؟ كتير حلو بهالطريقة، حبيت. فالصوت كتير هاي. فرح نرجع لك بعد ما نساوي الكمية الأصغر لتكمل هاي. يلا واشتركوا لتكمل فرحتنا كمان، عشان نساوي سلايم أكبر وأكبر. فسامحونا من شان الشاشة. رجعنا لكم بعد ما مليناها. احنا. صوتها روعه. هي ما بتعرف تساوي الأصوات. ما بحب أعصب. فإذا انكبع أي محل طلع بنكم بصير بنكم. بدي أقولكم نصيحة صغيرة قالت لي إياها. لازم تحطوها بعلبة تبقى مملية، إنه تكون على المستوى عشان ما تنشف بسرعة. يعني هي بتنشف بسرعة. فكان حضروا الفيديو. لا تنسوا لايك عشان يعني إنه تشجعونا. الاشتراك زر الاشتراك، وسامحونا على البطارية ضعيفة. باي.